كل قلب يسج فيه دولاجه، من هاجس بالضماير قام يدرجها، في معزل عن جميع الخلق وازعاجه، مسمع من الناس لو تكثر لجالجها. غير هوجس تقول مضيع عن حاجه، اخذ وسند على روحي وهرجها ودوج، لو كان ما رجلي بدواجها دلها النفس لين الله يفرجها. هذه الابيات للشاعر العملاق عبد الله بن عون العتيبي الغني عن التعريف، واليوم ان شاء الله راح نسلط الضوء على بعض جوانب شخصيه هذا الانسان. عبد الله بن عون شاعر تأسره الطبيعه، لذلك سخر اغلب قصائده في وصف الطبيعه ومظاهرها. أصبح عبد الله بن عون مرآة للحياه اللي يعيشها. اول من ربط بينها افلاطون والشاعر البريطاني صمويل جونسون يصف شكسبير ان شكسبير مرآة صادقة للحياة والطبيعة التي يعيشها، وكذلك عندنا بن عون. وانجذاب بن عون للطبيعة مصداق قول المتنبي وشبه الشيء منجذب إليه، في قصيدة اللي يقول في مطلعها فؤاد ما تسليه المدام وعمر مثل ما تهب اللئام. فمثلا الطير أخذ حيز كبير في شعر عبد الله بن عون، وهو تقريبا أفضل من تغنى بالطير، وطبعا هو كان في المقناص مع المعازيب، وكان عنده طير اسمه فراج، ثم إن عدا عليه بن آوى فأكله وهو شيء مثل الذيب، فقال قصيدة جميلة بن عون يقول: يا سعود كان انك تهدد على النوح، تعال انا وياك ننعى هنيا، تعال انا وياك ناخذ عن الروح، عطني وانا بعطيك مما تهيأ، صبري وصبرك عقب فراج مشحوح، والعاد فيها يا البناخ يكنيا، أون واتبع ونة الصدر بفحوح، ولا فرجت من ضيقة البال شيا، جيته على جثة حباراه مذبوح، وامست همومي داهيتني دهيا، وامسيت انا عن نقلة الطير مصفوح، ما عاد لي في نقل غيره شهيا. ما راح جعله ما يعود على اللوح، ولا عساه يا رجع ما يحيا، ليته غدا ورجيه مع كل طاروح، في المقبله يملابها الله يديا، ولو هو غدا يا سعود ما حس في الروح، بس الحسوفه موتته السويه، فراج مشروها على كل ممدوح، ياخذ قضاه اللي براسه حميه. ذلك بن عون في احدى قصائده عن الطير، طبعا هو ترك المقناص واتجه للبل، فقال قصيده كانه هي فارق طيره، او كان طيره درب فراق، يقول: يا طير عقبي كان خاطرك شاين، خاطرك شين وغيبتي عنك يومين، النقص فيك مبين له بواين، في لمعة الرئشة وفي ناظر العين، أخذ فيها لين يقول: واليوم ما بيني وبينك مداين، أنا سعودي وأنت جاي من الصين، وما لقينا للحباري عواين، ولا تودعنا وداع المحبين، هاجر مهاجر مبحرات السفاين للصين، ولا هبط على ضلع قزوين، لو كان ما عندي فراقك بهاين، حنا عزاز ولا نهين العزيزين، خلك تروح ولا تشوف الغباين، شاملك عفو مثل عفو المساجين. في قصائد كذلك ما تعتقد ان فيها موضع قدم للطير ويدرج فيها الطير. راح قطر ومدح شيوخها وامراءها ومبانيها، في يبغى يدرج الطير بذكاء، يقول: عماير ما يعتلي فوقها الطير، من دونها يفتر جناح الحمام. مواضع كثيرة درج فيها الطير في قصائده، لكنه تجاوز عشان الوقت. من اهم مظاهر الطبيعة اللي تغنى بها البل، في يقول في احدى قصائده: والله ما بيعك بالغنم يا المغاتير، اني ما بدوي بك من الناس شاوي، ثنتين ما فيها مساوم وتسعير، لفاتنا الرجال طاحم تساوي، حبة الوضحى وحب الغنادير، يستانس اللي في طلبها رجاوي، واللي يبي يطلب عن القول تبرير، لا ينشد الا طيبين الهقاوي، فعل مثل محمد الخس تقرير، ويستنظر الحل الصحيح القصاوي، واللي اخذ التقرير من شاعر مطير، ترى حل ما يعقبه دعاوي. محمد الخس: جتني بيوت مسخر القاف تسخير، عبد الله النايف ربيع الفداوي، يقول: وش رايك وياباني اشير، راي مثل رايك على من تناوي. ذلك يقول بن عون في قصيدته عن البل اللي جراها بجدلان: شعتني علوم الصيف ورقلت للمسناد، ولا عاد يعذر واحد طافح شبله، في عبلة ضافي عليها كما السجاد، ديار يرد عدودها من يحبب له. كذلك يقول في قصيدة ثانية: يلي تسوم الوضح ما هي للبيع، اللي يوسع خاطري لا تسومه. إذا ذكرنا الطير والبل، كذلك الوسم والسهيل والمزون والبروق والرعود والأمطار والسيول، هذه تغنى بها بن عون. يقول: يا سعود بشرني عسى نجد ممطور، عقب الجفاف اللي ثور عجاجه. كذلك يقول في قصيدة ثانية: سعود كان لك عن الوسم الشاد، انشد ولا لك يبيض الوجه لافه. كذلك انت تجاوزنا ما تحدث فيه عن الامطار والسيول والوسم والربيع، تحدث مثلا عن القهوه، وله قصيده شهيره في القهوه اللي يقول فيها، يقول: معها جعت اللي يختفون اول الليل، الغائبه دائم يغيبون معها، النفس تاقت للسمر والتعاليل، والعين اشوف النوم خالف صنعها، درج على المحماس من غير تعجيل، بريه دوب اليمان يقطعها، ترى لحمستها نظام ودواليل، شريعه يمشى بثر من شرعها، الى اخر القصيده. اذا نجد الطبيعه ذات تاثير كبير على بن عون، من الطير إلى البل إلى الوسم إلى الربيع، المطر، السيل، القهوة. عبد الله بن عون أحد الشعراء لأساميهم ثقيلة بالساحة. طيب، سائل يسأل مثل ما قال في برامج الإفتاء: ليه الركبان ما سارت بأبيات عبد الله بن عون مثل ما سارت مثلا بأبيات بن جدلان ولا الهاجري؟ في ظني أن ذلك يعود لثلاثة أسباب. السبب الأول: أن أغلب قصائد عبد الله بن عون
تغرق في المصطلحات الإقليمية والتي ليست شائعة عند الناس. مثلا يقول في قصيدته الشهيرة: يا راعي الغر العذاب المباهيش، رش الكبود اليابسة عن عطشها، دنق علي يطمن الرأس بشويش، وحي العروق الذابلة وانتعشها. في بيت فيها: يخش فري من ذار وأوحى شوابيش، بدو طلوع الشمس ذاره وغشها. هذا البيت خلونا نقول مثلا واحد كلم خطيبته وذكر هذا البيت لها، وش تتوقعون ردة الفعل؟ تقفل الخط وتفسخ الخطوبة. هذه ما فيها لا نقاش ولا جدال. السبب الثاني إن أغلب قصائد عبد الله بن عون كانت تغني في الطبيعة وظواهرها، وهذا الأمر ممكن ما يحفز الناس لحفظ القصائد. عبد الله بن عون يذكر وقائع وحوادث والناس غالبا تميل للحلم. يعني مثلا بيت ابن فطيس يقول: كيك وعسل لكن ما هو في صحون، ودعاك من عين الحسود اغطاك له، الله لا يعطينا سن ينظلون يستر عليهم من النحل لا ياكله. هل النحل ياكل؟ فعلا ما ياكل، لكن يحب ابن فطيس يعيش في ظل هذا الحلم، وان كان لن يتحقق ابدا. حتى الشعار وهم يلقون قصايدهم يطالعون فوق سعد علوش كذا، تحس انه يسبح في الخيال، ونايف صقر وغيرهم. لكن بن عون لا، عايش الواقع سيكولوجيا مثل ما قال طارق الحبيب. لذلك اللي يركز في بن عون وهو يعد قصيدته تحس يعدها بسرعه، لا يطلع لا فوق ولا تحت ولا شيء، انه عايش الحدث. ومثل ما قال بن جدلان: مفسر الواقع ما هو بنفسر الاحلام. في قصيده بن جدلان يمدح فيها ناس من شيوخ كلب، يقول: يا سادتي سادات علي السابقون السابقون، فيما قبل الاسلام ولا ما بعد الاسلاميه، الله بسط متراميه الاطراف قدم المرجفون، ولا تنوش المجرفون اطراف المتراميه. السبب الثالث: عبد الله بن عون كان مشغول في المقناص، مشغول مع البل، عنده مشاغل، وله فاضي انه مثلا يقيم امسيات او يضع قصائده في المجلات الشعبيه مثل مختلف وقطوف سابقا. يعني ما حاول تقريبا يكثف تواصله مع الجمهور. يعني عبد الله بن عون يسوي القصيده، تبغى تسمعها ما تبغى حياك الله على كل حال. هذا اعتقد قد يكون سبب في عدم تداول قصائده بكثره بين الناس. في الاول والاخير يظل عبد الله بن عون احد عمالقه الشعر في الجزيره العربيه، والله الهادي الى سواء السبيل.